ويا هلا يا هلا فيكم في فيديو جديد. معاكم حنان من مطبخ حنونا's كيتشن، واليوم وصفة جدا لذيذة ورهيبة. بس رجاء لا تتركوا الفيديو قبل ما تشتركوا وتدعموا القناة لأستمر معاكم، وهذا الشيء جدا ضروري لاستمراريتي. الرز المديني باللحم جدا لذيذ ورائع. حنبدأ باللحم نسلقه موية باردة على اللحم البارد. تقشوا كل الريم اللي يطلع عليه، وتضيفوا شوية خل، تقريبا ملعقة كبيرة من الخل للتعقيم. بعد ما تشيلوا كل هذه الشغلات والريم وينضف معاكم، تحطوه على الضغط. وبعدين هذا اليوم الثاني بعد ما 3/4 الاستواء شلت. أنا ما أحب أستخدم الدسم تبع الخروف، فصراحة برميه. المقادير كلها عندكم على الشاشة. طبعا حاطة إضافاتي لتسهيلها على البنات، يعني هذه الوصفة رز مديني بطريقتي وبتسهيل على البنات المبتدئات أو اللي تبغى الوصفة بسرعة من دون تعقيد. في شغلات اختيارية بإمكانك تضيفيها وبإمكانك ما تضيفيها. هنا بقدر ثاني حطيت صلصة الطماطم، حطيت صلصة فلفل أحمر وملح وزيت، وحطيت القرنفل والهيل والقرفة. هشوحهم زي ما انتم شايفين كذا لحتى تروح نكهة الحفظ تبع الصلصة وتعطي نكهة جميلة. الآن حضيف البهارات المطحونة وحشوح. الآن حضيف اللحم. طبعا لا تخافوا انه انا خليته بالثلاجة لليوم الثاني، ما يضره طالما اللحم مغطى بالمرق تبعه. أفضل شي تستخدموا اللحم اللي بعظمه أطيب، يعني قطعة هي لحمة الكتف. رشة فلفل أسود. والسر في الطعم الطيب هو البصل المجفف، القطع الصغيرة بيعطي نكهة جميلة. الآن حان وقت الرز. حطيت من المرقة زي ما شايفين ما فيها أي دسم من الخروف، وحطيت البهارات. وطبعا السر في الرز الطيب عندي هو البصل المجفف. عندي هنا رز بسمتي عالي الجودة و3 أكواب منهم، وحنظف الرز لين ما يصير الموية صافية. اللحم خليته على جنب لحتى تاخذ نكهة الصلصة والتوابل، وزي ما انتم شايفين كيف جالسة أقلبها عن طريق هز القدر لحتى تتحرك مع بعضها يعني تتجانس. حطيت الرز بعد ما غلى المرق تبعهم وشوية زيت. لطريقة عمل الرز بشكل عام حتلاقوا في لستات عندي أو قائمات في القناة. حتخلوه لين ما يغلي وتصير عندكم الفقاعات كبيرة. الآن حنوطي النار وحنغطي عليه ونحسب 15 دقيقة على نار جدا هادية. بعد ما خلص الوقت هذا كيف شكله رائع، ما انخبص ومميز ونثري، ما في أي تعجين أو تخبيص فيه. كل ما كمية الرز عندك كثيرة كل ما حتزيدي الوقت طبعا والسوائل. حان وقت الآن تطبيق الطبق أو الوصفة. زي ما شايفين تحط الرز، وطبعا فيكم تستخدموا السمن أو الزبدة براحتكم، فيكم تستخدموا ماء الكاري أو الورد، بس أنا حبيت أخليها خفيفة للي ما يحبوا الدسامة الكثيرة وما يحبوا النكهات الأخرى. هذه هي تلصقوا فيها الرز زي ما شايفين، جدا جدا لذيذ ونثري وطعم خيال. رجاء كملوا الفيديو للأخير، شوفوا كيف الرز نثري، كيف اللحم كثير طري ويطيح من العظم تبعه.
الوصفة تستاهل التجربة، وأتمنى تجربوها. رز مديني حجازي لذيذ سهل، وبسطته جدا للبنات المبتدئات وللأمهات اللي يبغوا يسووا أكلة سريعة بدون أي تفاصيل معقدة أو زيادة شرح. هذه وصفتنا اليوم زي ما شايفين، بسم الله ما شاء الله. أتمنى تدعموا الصفحة واشتراك ولايك وانشروها، ودمتم بألف خير، ولا تنسوا ذكر الله.